عسلامة. عسلامة، مرحبا بكم جماعة الحاضرين معنا الكل. سامحونا على تأخير 10 دقائق. أنا بريفيو تكنيك ميز اكسكوز للناس الحاضرين معنا الكل. في انتظار التحاق المجموعة ماذا بيا نحكي للي التحقوا بينا لي زانفيتي نتاعنا الكل. ماذا بيا نحكي على البروغرام اللي لانسيناه في على الصفحة الرسمية على الباج اوفيسيال تمكين. قبل هذا إذا كان ريم وإلا إشراق حاضرين معانا، ماذا بيا الحاضر يجوز يعطيني كلمة على الكاليتي نتاع الصوت كيفاش. نتصور ان شاء الله يبدا الصوت سبع. باش نكمل في انتظار تجاوبنا ريم ولا اشراق على الكاليتي نتاع الصوت. نبدا كلامي بعد اعتذاراتي بعد لي زيكسكوز على التاخير الصغير اللي صار. نحكيو كادراج جينيرال على برنامجنا اللي حبينا نبداوه اليوم في تمكين أكاديمي، واللي هو عبارة على دي سيانس باش تلقاوهم حلقات على طول الأسبوع باش نكون فيهم أنا متواجدة ومعايا فريق لي فاسيليتاتور دي فاسيليتاتور تمكين اللي باش يكونوا حاضرين او فور يا مزور في البروغرام ككل. علاش حبينا نعملوا لي سيونس هذوما لو بوركوا نتاع اللونسمون دو بروغرام تمكين فيرتوال. حبينا انه تكون فما ايكيتي شانس للناس الكل، خاصه لي بورتور ديدي دو بروجي ولا زيدا لي زونتربرونور انستالي، وين حبينا تكون فما افاده. اشراق كانك حاضره معنا بربي اعطيني الكاليتي نتاع الصوت كيفاش، جوست اكتب لي ان كومونتير باش نجم نكمل. اسكو سي كلير لو سون ولا اشراق؟ بون دون لاتونت الريبونس نتاع اشراق نكملوا نحكيو انه البروغرام هذايا هو فوالا سي بون. اشراق الصوت الكاليتي نتاع الصوت سافا داكا. الوغ حبينا انه تكون الفايده والمنفعه من لي سيونس اللي قاعدين وانتم تراو ملي بدات البيريود كورونا. كل مره فما دي ويبينار وكل مره فما دي كونفيرونس اون ليني وكل. قلنا شنو نجموا نعملوا نحن اليوم كتمكين اكاديمي بالفروع الموجوده عندنا، وخاصه باللي بينيفيسيير الموجودين معنا في لي زون دانتيريور، في لي كارتيي بوبولير، في المناطق الحدوديه، واللي نحبينا انهم لي ويبينار هذوما وخاصه لي سيونس تكون تستهدف شريحه كبيره وشريحه واسعه من خاصة لي زونتربرونور. كنقولوا لهنا لي زونتربرونور ديما نحطوا اون كونسيديراسيون لي زونتربرونور في الفاز اللي قبل بعث المؤسسات ولا المشاريع نتاعهم، كيك سوا معناها مشاريع فيها انتاج والا مشاريع خدماتيه، وزاده نخممنا في لي زونتربرونور انستالي اللي بداو معناها في البروسيسوس دو كرياسيون دي زونتربريز نتاعهم، وزاده فما لي زونتربرونور انستالي لي زونتربرونور في الفاز بوست كرياسيون، اصحاب المشاريع المنجزه واللي نحن لهنا نعيروهم بنسبه 70% من الاهتمام نتاعنا كتمكين اكاديمي، كيك سوا في لي فورماسيون والا في لي سيرفيس اللي تقدمهم الاكاديمي. مازلنا هنا واحنا في انتظار المجموعه تلتحق بينا، حبينا نحكيو لو بوركوا وشنو اللي يميز لي سيانس اللي باش تاثثهم انا اللي معاكم ايناس نصري لا فونداتريس دو تمكين اكاديمي، واللي زاد باش نحطوا على ذمتكم لي فاسيليتاتور لي كوتش ولي زيكسبير نتاع الاكاديمي، كل واحد في المجال نتاعو، خاصه لي زاغرونوم. ولهنا ان نحب نعطي كادراج للناس اللي مازالوا ما يعرفوش الاكاديمي بالضبط. لي زاغرونوم واللي زاكتور
سيكتور في المنظومه ككل نتاع ليكو سيستيم دو ليكونومي سوسيال اي سوليدير. الوغ فما زوز قطاعات كبار اللي نحنا مركزين عليهم في الاكاديمي، القطاع اغري بزنس كسيكتور، وعندنا زاده السيكتور دو ليكونومي سوسيال اي سوليدير ولي زونتربرونور انستالي في المجالات هذوما، باعتبار انهم حتى لي بيرو دو كونسلتينغ، المكاتب الدراسات والاستشارات ومكاتب التدريب زاده اللي يخدموا الفلاحه، اللي يخدموا لي زونتربرونور في الصناعات الغذائيه كاغري بزنس ولا غيرها، بالنسبه لنا احنا هذوما شريحه ممكن ما لقاوش حظوظهم، خاصه في البوست كورونا والا حتى توا في البريود هذيا برشا يدخلوا الدي ويبينار ولا الدي كونفيرونس هكا، يعني دي سيونس، وما يلقاوش رواحهم، يا يلقاو الكلام صعيب، يا يلقاو لي تيماتيك ولي جارغون اللي يستعملوها الخبراء تكون صعيبه عليهم. هذاك علاش ان شاء الله يا ربي نتوافقوا كانا كايناس وزاده كالكوميونيتي نتاعنا دي فاسيليتاتور اي دي كوتش اي دي اكسبير اي دي فورماتور في كامل تراب الجمهوريه التونسيه، باش نجموا على طول الاسبوع كل مره ناخذوا تيماتيك خاصه بالانتربرونيا، خاصه بلي سيكتور اللي كنت نحكي عليهم، لاغري بزنس والسيكتور نتاع ليكونومي سوسيال سوليدير، وين نجموا نعطيو بطريقه سهله وسلسه وافكار كيفاش نجموا نتجاوزوا الفكره باش تنجم تكون عباره على دي اكسيون كونكريتمون. هذه سيانس الاولى واللي انا تمنيتها باش تكون سيانس اللي نحاولوا نعطيو فيها بالضبط لي زوبجيكتيف ولي زاتونت اللي نتمناوها ديسي شهر اخر بعد الدورات التدريبيه ولا لي سيانس اي ليرنينغ اللي باش نشوفوها. وبالنسبه لي انا فريمون عامله برشا على الريزو نتاعنا دو بارطاجي لو ماكسيموم ديريكت توا وين نتكلم يبارطاجيوها على لي باج نتاعهم كيك سوا معناها لي كونت بيرسو والا لي باج بروفيسيونيل نتاعهم. علاش حبينا اليوم وانا لهنا بيان سور كلامي موجه للكوميونيتي تمكين ككوميونيتي دي زونتربرونور وكوميونيتي دي فاسيليتاتور، الحلقات اللي جايين باش نحاولوا نحطوا بالضبط قال اخر صوابعنا على الادوات والاليات الصحيحه واللازمه وكونكريتمون اللي نجموا نعملوها باش نجموا نتجاوزوا المرحله هذه. بون انا لهنا نكون كملت الكادراج وماذا بيا نبدا اونتر اوتر في صلب الموضوع نتاعنا السيونس هذيا واللي انا حرت باش نسميها في التيتر، لكن في الاخر قلنا خدمتي ومشروعي ما بعد الكورونا. هاد الساعه نحكيو على ما بعد الكورونا، اكيل بوين الكورونا لهنا اسكو هي حدث بحد ذاته والا هي سياق ككونتكست ناسيونال وانترناسيونال، وقبل ما يكون ناسيونال هو كونتكست ريجيونال لوكال اي تيريتوريال. لهنا وكما وعدتكم باش نحاول ميم لي جارغون اللي باش نستعملهم يكونوا سهلين، لكن قوه السياق انه هو يبدا في دوائر تاثير. كنقولوا هنا دوائر تاثير لي سيركل دانفلونس اللي ياثر عليهم السياق، تبدا من لي سيركل دانفلونس من لونتوراج لي 3 المحيط الضيق نتاعك اللي يبدا بالكارتيي للوكاليتي للريجيون للناسيون. وهذاك علاش وين نختار في السوجي ولا نختار في اسم التيماتيك قلت كي باش نعملوها مشروعي كهو ليه، على خاطر في الاخر هو عنا نحن المستهدفين اليوم باللي فورماسيون نتاعنا ولا هيت نحكيو دردشه اللي باش تصير بيناتنا او فوريا ميزور من لي سيمين الجايين الكل. فريمون حبيتها تكون دردشه باش نجموا نشوفوا حلول فعليه وحلول وادوات واليات كونكريتمون بارلون اللي تعاوننا وتساعدنا كيلكو سوا القطاع اللي انت باعث فيه المشروع نتاعك. نحب نبدا لهنا واحنا نحكيو على الكونتكست. الكونتكست ما تنساوش يا جماعه باش اهم حاجه اللي باش تتبع معايا لي فورماسيون جايين الكل بربي اللي قراو السوات ولا اللي قراو لي فوام فورس فيبليس اوبورتونيتي مناس وكقراو بوكو دي تيما دي تكنيك ودي زوتي، هذا وقتها
هذا وقتها باش يتم تفعيلها. شنو منفعة اللي قريته قبل بعث المؤسسة متاعك الكل، وشنو اللي قريته قبل ما كيلك سوا من ليدياسيون من الفاليداسيون ديدي دو بروجي لتحضيرك انت للبي ام سي متاعك للبزنس موديل كانفاس متاعك، لتحضيرك في البلان دافير كيلك سوا الهيكل اللي حضرهولك والا اللي بديت ليلابوراسيون معاه. شنو منفعة هذايا الكل؟ اذا كان مرحلة الدياغنوستيك وانت تعرف كيفاش تحضرها ما تبداش فيها اليوم في التوقيت هذايا بالذات. هذيك علاش كلمة الكونتكستوال اللي أنا بديت بها هو سياق. أنا كاتبة في العنوان ما بعد الكورونا. شكون قال إنه هو اليوم ما بعد الكورونا؟ خاطر تنجم وحتى حد لعطاه حتى حد لعطاه ليميت للفترة هذه. معناها إذا كان باش نتعاملوا مع بعضنا اليوم ونحكيو ما بعد الكورونا كبوست كورونا، يعني كسياق كونتكست ما بعد الكورونا، مش باش نحكيو لهنا على باش نرجعوا إنه يلزمنا نتعايشوا مع الوضعية. خاطر ما بعد انك تتعايش معاها كماكينه كايموسيون كبروسيسوس انترن ايموسيونيل يمس لي زيموسيون تاعك، مادام ما خرجش كنقول لهنا مازال مادام ما خرجش سو فورم دي اكسيون كونكريتمون بارلون انجازات حاجات كونكريت تنجم تعملها مع لي كليون تاعك مع لي فورنيسور نتاعك مع لونتوراج نتاعك، تعدل فيها تصحح فيها تبدل بها تغير فيها حاجات. هذه كلها مصطلحات يلزم تمس ليموسيون، لكن هي في الاخر شنو تخرج عباره على ديزاكسيون كونكريتمون. الناس تشوف هاجر مرحبا بك، هاجر ساره نجله محسن مرحبا بكم الناس اللي حاضرين معنا الكل. نقولوا سوا ديزون هاجر في سيدي بوزيد بالمشروع نتاعها واللي هو يلزم هي تبدا عارفه روحها اسكو لاكسيون اللي تعمل فيها اليوم هي اكسيون اجوستمون، قاعده تعدل قاعده تصحح قاعده تغير في استراتيجيات قاعده تبدل. وهذاك اللي باش نشوفوه ايتاب باغ ايتاب. اليوم عندنا 10 ايتاب، لي 10 ايتاب هذوما باش نشوفوهم اليوم، ونوعدكم ان شاء الله لي سيونس الجايين باش ما نطولش عليكم كل مره نرجعوا الاكسيون من لي 10 اكسيون اللي فريمون. انا واحده من الناس قبل ما نكون فورماتريس في المجال واللي برشا يعرفوني كيف كنت كيك سوا في سنتر دافير دانتيري بوبليك ايكونوميك نتاع الجراند تونس والا شامبر دو كوميرس، وقبل ما نكون زايده بريزيدونت داسوسياسيون دو ديفلوبمون انا زايده كيفكم نحس روحي انتربرونوز، وزايده المجال اللي ننشط فيه هو مجال ديليكات. الوغ الوصفه اللي باش نعطيها لكم ما تستناوش منا غوسيت ماجيك. كي نقولوا نحنا غوسيت ماجيك هو ما تستناوش، خاطر الشيء اللي ينجم يمشي مع منى ما يمشيش مع نجله ما يمشيش مع ساره وبعيد على محسن. هذاك علاش احنا باش نحاول نعطيو مع بعضنا لي 10 ايتاب لي 10 اكسيون العشرة حاجات اللي يلزمك تحطها كانتربرونور في ذهنك. وبربي لهنا كما كنت نحكي في الاول، رانا مانيش نتعاملوا مع لونتربرونور كباعث مشروع، رانا نتعاملوا في ليتا ديسبري نتاع لونتربرونور هو اي انسان في سيتوياسيون اكتويل ولا ديسيدي باش يمشي فيغ اون سيتوياسيون ديزيري. تنجم تكون السيتوياسيون اللي يتمناها واضحه في مخه باينه بتفاصيل التفاصيل نتاعها، كيف ما تنجم تكون رافض الحاله السيتوياسيون اللي انت فيها اليوم رافضها، لكن مازلت ماكش عارف شنو هي السيتوياسيون البديله اللي انت فيها اليوم واللي ترى في روحك تستحقها. هات نتعاملوا مع لونتربرونور كايتا ديسبري هذيا بغض النظر على الاجرائي وبغض النظر على الوثائق اللازمه. باهي واحنا نحكيو اليوم على ليتا ديسبري نتاع لونتربرونور اللي هو في سيتوياسيون اكتويل و il vise une autre situation وين ينجم يكون فيها اوتونوم. كي نقولوا نحنا اوتونوم يكون فيها فاعل في العمليه ويزيد يكون هو المحدد للاختيارات والقرارات اللي باش تكون محدده في المؤسسه نتاعو ولا المشروع نتاعو غدو.
اول لي زاكسيون وهيت نبداو ديريكتومون في لي 10 ايتاب لي 10 سيكسيون اللي نتمنى بالحق انه بعد ما تسمعوا التسجيل هذايا تاخذوا فيهم دي نوت. الحاجه الاولى اللي هي في لي زاكسيون هذوما سيناريو بيسيميست. شنو معناها سيناريو بيسيميست؟ سي ان اكزرسيس راهم لي 10 ايتاب هذوما ما تنجمش تبدا وحده من غير ما تخدم لي 10 سيكسيون الاخرين. اول حاجه ستيلو ورقه، نقول انا ستيلو ورقه، توثيق وتدوين الافكار باش تخرج من مجرد افكار في السيرفو يحسها ليموسيون نتاعك، تخرج سو فورم ديموسيون، يلزم بستيلو تخرج من البروسيسوس انترن نتاعك للبراني. كيفاش؟ ستيلو ورقه. هيك نعمل انا في لي سيناريو بيسيميست. شنو هو البير دو بير في الوضعيه اللي انا عايشها اليوم ما بين البور والبانيك؟ وما تنساوهاش هذوما، عندنا البي بور والبي نتاع البانيك، على خاطر تنجم تحس بروحك فادد، قلق، حاير، مضغوط، ستريسي، وكلها مشاعر سلبيه لهنا. لكن الفرق ما بين الواعي والمش واعي بالمرحله، وهنا نحكيو على لي زونتربرونور، هو اكل بوان انت قاعد تعمل في الفصل، قاعد تعمل في ديسوسياسيون ما بين لي زيموسيون هذوما، انك تكون حاير مش كيف ما تكون متردد، كيف ما تكون مضغوط، كيف ما تكون متأزم، كيف ما تكون، وكل ايموسيون من لي زيموسيون هذوما وراها علاش. هذاك علاش نحن ليتاب الاولى اللي قلنا لهنا اكتب لو بير دو بير. نفس الشيء، وكيف تتخيلوا معايا طفل صغير يخاف من الظلمه، كل واحد فينا اليوم يتخيل روحه في الصورة هذية. عندك وانت صغير في بيت ظلام والباب مسكر، اللي تعرفه في الاخر انك انت خايف. كنقول اللي تعرفه في الاخر احساسك انك انت خايف، في انتظار يشعل الضوء، انتظاراتك انه الضوء يشعل، ان الدنيا ترجع بالطريقه المستانس بها انت، واللي هي مش الظلمه، الضوء. اللي يخوفك وقتها بالضبط ما تعرفوش شنو، اسكو اللي مخوفك هو شنو الارواح الشريره اللي باش تلقاها دايره في القاعه، شنو اللي يخوفك انك تنجم حكايه كل واحد شنو مخوفك، مخوفتك الظلمه، مخوفك الباب المسكر. هذا الكل يلزم حاجات نحطوها اون كونسيديراسيون وحديثنا قياس، واحنا نخمو على لونتربرونور في الفاز هذه بالذات، كأنه في بيت مسكر عليه الضوء، لا يعرف وقتاش يحل الضوء، لا يعرف الباب كيفاش تم معناها تسكيره في الاخر، لكن يلزم تكون عنده رياكسيون، يلزم يعرف في الاخر شنو الحاجه اللي مخوفته. وهذاك علاش نقولوا لهنا قوتك في الكونسيونس، في الوعي متاعك، انك تحدد بالضبط المشاعر السلبيه اللي عايشها اليوم، اسكو هي البي الاولى ولا البي الثانيه، اسكو هي البي نتاع الخوف والا البي نتاع البانيك. هات نحكيو شنو هي الفرق ما بين البور والبانيك، شنو هي الفرق ما بين انك خايف وما بين انك سامحوني في الكلمه وخلينا نحكيوها نحن في دارجه توا، انك كيفاش يقولوها البانيك، انك تلمع حسب روحك مكتف، والا مش عارف اول الخيط منين. الفرق بيناتهم هو فريمون في ردة الفعل، وهنا نقولنا ديما نقولوا انه لكل فعل ردة فعل. بمعنى انت خايف، الخوف في الاخر عباره على شنو؟ عباره على حاجه باش تصير لي في المستقبل، في الفيتور، ما عنديش عليها سيطره. كي نقول لهنا ما عنديش عليها سيطره، خاطر استنسنا بالفطره انه اي حاجه تصير في حياتنا يكون عندنا فيها هامش باش نسيطروا عليها. الخوف كيف ما كنت نحكي قبل ديما نقول الخوف واخواته، الخوف اخواته اي حاجه باش تصير القدام ما تعرفهاش، ما شفتهاش، تتخيل في تفاصيل، التفاصيل نتاعها تنجم تكون مخيفه لا لشيء الا على خاطرها ما هيش شنو مضمونه. الوغ البور اللي هنا هو اكل حاجه البروجيكسيون ايروني ultra résistante اللي ديما نعاود فيها كتعريف الخوف. P projection, E erronée, U ultra, R résistante. حاجة في البروجيكسيون، تخيل البروجيكتور البلاصة اللي قاعد فيها ولا واقف فيها البروجيكتور ما هيش ضاوية، ما يبدا يضوي البروجيكتور كان بعد ديستانس معينة ولا بعد البلاصة اللي هو موجود فيها. نفس الشيء بالنسبة للبور.
الوغ لهنا وتو نحكيو من بعد البور في الاخر كيفاش نجمو نتخلصوا منه. انك تتخيل البير دو بير اللي نجم يصير. واهم حاجه زاده انك تعترف لروحك. ريتو هذه حاجه مهمه على الاخر. كريتو اول الكورونا العبادك الموجات البوزيتيفيتي والموجات الايجابيه والناس الكلها تحكي على البوزيتيفيتي. شكون اعترف بينه وبين روحه انه فريمون راهي الوضعيه هذيا انا مانيش مرتاح فيها، والوضعيه هذيا مخوفتني، والوضعيه هذيا ما هيش عاديه، وهذاك علاش انا حزين، هذاك علاش انا متوتر، هذاك علاش انا مانيش فاهم حتى شيء. الحكايه ذيك يلزم يتم الاعتراف في لي مومون دو كريز، في لي مومون دو بانيك، في لي مومون نتاع الخوف نتاع البور. يلزم تعترف بينك وبين روحك، تهضمها ساعه اني هي مرحله ما هيش عاديه، ومادامي مرحله ما هيش عاديه تستوجب ادوات واليات ما هيش عاديه، وتستوجب موارد ممكن ما كنتش عامل حسابها وما كانتش متوفرة قبل. هذاك علاش اللي هنا واحنا نحكيو على البور، انك انت حذر روحك، اقبل السيناريو، استعرف ان هي الحالة مش عادية، وعيش لو بير دو بير. اقبلوا بينك وبين روحك. نقول بير دو بير هنا نحكيو على لي سيناريو. البانيك اللي هنا مش خوف. علاش؟ خاطر البانيك تحس روحك انك تنجم تعمل برشا حاجات، عندك برشا افكار، لكن ما هيش مهيكله، ما هيش مرتبه. كل ما تبدا تحب تفعل وتكون فاعل انت في العمليه، اكتور والا اكتريس في عمليه نتاع اكسيون كونكريتمون في التيران، تلقى روحك اني هي الحكايه مش بيدك. كي نقولوا نحن الحكايه مش بيدك، انك اكل بانيك، خليني نحل التلفزه ساعه نشوف اليوم مش فماش ما فماش، خلينا ندخل الجروب الفلاني نتاع الفيسبوك ونشوف ايش زعما شنية اللي يتخيلوه وشنو فماش ما فماش، وتدخل فك العمليه نتاع البانيك اللي الاساس نتاعها بربي لهنا ما تنساوهاش. خلود نجلة كل مرحبا بكم يا جماعة، مرحبا بالحاضرين الكل. ما تنسوهاش يا خلود المعلومة 3 أنواع اللي هنية الهذية تأثر لي برشا وتخليك في سيتواسيون دو بانيك. المعلومة 3 أنواع. فما المعلومات مانكونت، لي انفورماسيون مانكونت، معلومة مفقودة، وفما المعلومة المنقوصة، وفما المعلومة الوغ لا ما هيش مفقودة وما هيش منقوصة لكنها معلومة مغلوطة. كي نقول المعلومة المغلوطة معناها أنا لهنا عندي سورس دانفورماسيون قاعد نجيب في الأخبار من مصدر معلومة ما هوش فيابل وما هوش هو المصدر الصحيح. ألوغ لي زانفورماسيون اللي باش نبني عليها غدوة البلان داكسيون استراتيجيك ولا تكتيك نتاعي، الساس نتاعو معلومة غالطة. 1. 2. معلومه منقوصه، لانفورماسيون هذيا مانكونت. شنو معناها مانكونت؟ او بالاحرى منقوصه، فيها جانب لقيته بحثت عليه لكن الجانب الاخر ما سعيتش باش تكمله. وهنا تولي عندك كيف البازل، كيف الموزايك نتاعنا اللي هي فما بارتي موجوده وبارتي مش موجوده. الوغ انك تقرر وتحدد اختيارات وتضبط ضوابط على اساس شطر المعلومه والمعلومه الاخرى لا، ما هيوش معقول. ثم عنا لهنا المعلومة الأخرى اللي هي مش منقوصة ومش مغلوطة لكن هي اللي هنا مفقودة كاريمون، معناها انك انت ما بحثتش ما سعيتش باش تلقى لانفورماسيون اللي على اساسها تخرج من البانيك. على خاطر هنا كنا نحكيو على الخوف، توا نحكيو على البانيك. البانيك برشا حاجات في نفس الوقت، برشا معلومات، برشا فاعلين في المشهد ومش عارف منين نبدا وشنو اللي يلزمني باش نبدا وشنو السياق الكل، مانيش قاعد رافيه قدامي واضح. هذاك علاش ندخل في عمليه البانيك. هنا نكمل لاكسيون الاولى نتاعي. كي قلنا لاكسيون الجماعه اللي التحقوا بينا توا، مرحبا بيك ناديه، مرحبا وفاء. لاكسيون الاولى اللي كنا نحكيو عليها في لي دي سيكسيون اللي تعمل بها الغو بروغراماسيون، اعاده البرمجه، خاطر السيرفو هومان وهنا ان شاء الله تنزيدوا نحكيو عليه المده الجايين اكثر. السيرفو هو عباره على شنو؟ عباره على فما اعطيني اوردر نقوم بالاوردر. ركبت في تاكسي
قلت له تاكسيست ماشي الحياه الخضراء، ماشي زغوان، ماشي ما نعرفش شناوين. الوغ نفس الشيء بالنسبه للسيرفو اللي هو بطبعه بخيل، بطبعه غبي، بطبعه كسول بطبعه ما يميزش ما بين الواقع والخيال. هذاك علاش العباد الواعيه بالصحيح هي الناس اللي تعرف تعطي دي زوردر صحاح للسيرفو، خاطر هو يقعد في حالة رتابة، في حالة عادية، ويقعد يستنى منك شنو؟ يقعد يستنى منك انت لوردر اللي على اساسه باش يتعامل معاه. السيناريو الاول ونحن نقول نحكيو لهنا على الغوبروغراماسيون تاع السيرفو نتاعنا قبل العودة للخدمة، قبل ما ترجع للانتوراج بروفيسيونيل نتاعك بالمعطيات الجديدة اللي فيه. خاطر هنا نحكيو على كما كنا نحكيو على ديزانفورماسيون، فما دي دوني. المعطيات الجديدة اليوم في خدمتك ما هيش هي المعطيات القديمة. المعطيات اليوم الموجودة في المؤسسة نتاعك ما هيش هي بيدها المعطيات القديمة. لي فورنيسور اللي عندك اليوم، المعطيات اللي باش تتعامل على أساسها مع المزودين وغيرهم ما هيش هي بيدها القديمة. هذاك اللي علاش هنا اخترنا باش نحكيو على إعادة البرمجة، الغوبروغراماسيون نتاع السيرفو باش يتعدى للاكسيون. نخرجوا من الماكينه الداخلانيه نتاع السيرفو وليموسيون باش نحكيو على التيران. الوغ لاكسيون الاولى كتبنا بالستيلو والورقه شنو هو البير دو بير، اتع السيناريو نجم يصير لي في المرحله التعيسه اللي انا فيها اليوم بالمعطيات الكل نحكيو عليها الكل. وهنا اسيي بالحق دو جوي لو جو، اكتب بالستيلو والورقه اتعس حاجه تنجم تصير، باش يتسكر اللوكال ونبدل اللوكال اخر على خاطر الشارج غاليه، باش نبدل الفورنيسور ونولي ناخذ سلعه ما انقص في الكاليتي غيان كو خاطر ما عنديش القدره باش هكا، باش نسكر كاريمون المشروع نتاعي ونشوف ثنيه اخرى، باش نعدل من فكره المشروع ونشوف فئات مستهدفه اخرى قادره باش توفر لي معناها تخلص الخدمه ولا المنتوج باش نجم نكمل. وهنا تولي تكتب البير دو بير، اتعس السيناريوهات اللي نجموا يصيروا. اثنين، اون فوا عملت السيناريو بيسيميست نتاعي نعمل اوكي باهي هذا حاصل محصل، وفي النقطه الثانيه نشد الستيلو. اون فوا صار البير دو بير في السيناريو بيسيميست هذا راني باش نقبله. وكيف باش نقبلوا؟ اسكو توفى الدنيا، اسكو توفى الحياه، ولا هنا تدخل امان ما تنسوهاش لي زوتر رول. خاطر مشكلتنا واحنا نخمو في علاش نحكيو غو بروغراماسيون، اعاده برمجه نتاع السيرفو نتاعك باش تتعدى للاكسيون. معظم الناس تلقاها في نفس الدور ما خرجتش منه. هذاك علاش اللي هنا شوف ليكولوجيك نتاعك، كانك كانك زوجة، كانك مازلت ساكنة في بلاصة بعيدة على الفامي متاعك، كانك الدور متاعك مازلت ستاجير تحب تتعلم، كان الدور متاعك بعثت مشروع وانت في التيست في البارتي متاع الانكوباسيون. خلي روحك عيش الأدوار المختلفة في ليدونتيتي نتاعك كانتربرونور، شوفهم وقول اسكو السيناريو البيسيميست اللي كنا نحكيو عليه في النقطة الأولى إذا كان يصير وفات الدنيا وفات لله، وابدا شوف حلل كل سيناريو بالنقطة بطريقة موثقة ومكتوبة. علاش؟ على خاطر لي زيموسيون نتاعك وانت اللي هنا تكتب في لي سيناريو بيسيميست باش تحس بروحك موجوع، باش تحس بروحك مضغوط، باش تحس بروحك ا سيغتان مومون الحاجات اللي كانت مخوفتك وانت مش عارف هي شنية بالضبط، باش تبدا تعملك ليدونتيفيكاسيون نتاع الحاجات اللي تخوفك. من بعد الورقه هذيك ولا الوثيقه ولا الحاجه اللي كتبتها كي باش يوفى الاكزرسيس وتعاود تشد الورقه وتعيش السيناريو بيسيميست نتاعك، هذاك راهو ما ينجم يعطيك كان اكل ليسانس، اكل بنزين، اكل كاتاليزور الكبير اللي يخليك تشوف ليموسيون وتتجاوزها. ثلاثة، بعد السيناريو بيسيميست وشنو لي بيست اللي باش نبنيهم عليهم. نمرو ثلاثة، نعطي احلى ما فما. كي نقول انا احلى ما فما شنو؟ احلى لي سيناريو اللي في المحنة تنجم تكون منحة نكتبها.
والله هاكا الفتره اللي فاتت كانت عندي المشاكل ها ولهنا راني بالله مانيش نحكي لا في اون غوز، لا نحكي شنو الحاجات زعما اللي بارابور للكاليفيكاسيون اللي عندي، بارابور للريسورس اللي عندي، بارابور لي تالون اللي فيا، بارابور للريزو اللي عندي، ما كنتش مفعلها قبل، لكن اليوم حلت اللحظة الناضجة اك لو بوان ايديال بامتياز اللي على اساسه باش يخليني نضبط نشخص الحاجات الكل نحكي عليهم الكل من موارد المهارات، الكفاءات، التجارب المهنية، المهارات التقنية، الذاتية، العلاقة، شبكة العلاقات اللي عندي الكلها نحطها قدامي باش نجم لهنا نتخيل احلى سيناريو كسيناريو بوزيتيف. النقطة الرابعة بارابور للسيناريو بوزيتيف هذايا نقول اوكي بي انا ملي سيناريو هذوما شنو هو اللي يلزمو يصير، شنو هو اللي يلزمني نوفرو كونكريتمون كديزاكسيون. ما عادش لهنا نحكي على افكار، نحاول تخرج الفكرة من الوعاء من الماكينة متاع البدن باش تولي مكتوبة والا مسجلة، باش نخلي روحي الفرصة غدوة باش نعدل نصحح نبدل نغير. وهذا كل مهم كي باش نتعاملوا مع السيرفو اومان كيف ما هو باش تخليه يحرق سعيرات خليه يولي يخدم اكثر ويخرج من الزون كونفور نتاعو. على خاطر يا جماعه يزي ما بكينا ويزي ما شديت كوا وعشت دور الضحيه كهو. البريود هذيا ما عادش فيها تفكير، البريود هذيا فيها انجاز. كي نقول لهنا انجاز خطوه حاجه ما عملتهاش قبل، لكن اليوم قلت راهو ما عادش فيها يلزمني الفو سورفيفر كما يقولوا، يلزمني نعيش ونتعايش وننجز في الوضعيه هذه. النقطه الخامسه هي نعمل الشوا. وبربي لهنا نقطة مهمة على الاخر، بعد ما ريت لي سيناريو بيسيميست واش تعايشت معاهم وكتبت لي بيست، بعد ما ريت لي سيناريو بوزيتيف ونفس الشيء اللي هنا يلزم بينك وبين روحك تقول هالكلمة. ما عادش تحكيو على القرارات، خاطر ما فماش قرار يتفعل ويكون قرار معناها ديسيزيون دورابل وديسيزيون سان هكا تكون صحيه ودايمه الا ما تتعدى بالليتاب نتاع الاختيار. يلزمك بعد ما تعمل الدياغنوستيك تقوم ناديه لهنا تقول انا فلي سيناريو هذوما هكا فما 3 4 سيناريو بوزيتيف اللي ريتهم باش نختار لي دو سيناريو هذو والا باش نختار السيناريو هذا. كي نقول انا باش نختار هكا انا ساعه عشت وقبلت وكنت فاعل في عملية الاختيار. خاطر هنا بالعربية يقولك تحط روحك ما بين يا هذا يا هذا، راك ماكش في وضعية اختيار على قد ما حطيت روحك في وضعية معضلة. كي نقول انا معضلة قاعد تعمل في اللوتو سابوتاج لروحك، قاعد تعمل في فخيناج لذاتك العزيزة باش ما تقدمش. الوغ اللي هنا نحط روحي لي سيناريو ونكون هاكا ادركت، كنت واعي، ضبطت روحي الضوابط اللي لازمه، شفت السياق اللي عايشوا كي كونتكست تيريتوريال ولوكال وريجيونال وناسيونال وانترناسيونال اي مونديال. ومن بعد ما ضبطت الكونتكست شنو عملت؟ ضبطت روحي الموارد اللي عندي، الكفاءات اللي عندي، التجارب المهنيه، مهاراتي الذاتيه، مهاراتي التقنيه، لي بيرسون ريسورس، الاشخاص الداعمين الدافعين اللي نجم بطريقه او باخرى نربح من وجودهم في حلقه المعارف متاعي. هذايا الكل نضبط من بعده القرار اللي يتعدى من بعد للاكسيون. اول حاجه وهنا نحكيو على النقطه السادسه بعد ما كملنا البوان 5 نحكيو على البلان PLAN. ولهنا بربي ما تنساوش حكايه البانيك اللي بدينا نحكيو عليها المره الاولى، خاطر على قد ما تكون انت فاعل في عمليه انك تعرف اللي عايشه اليوم بور والا بانيك، الباساج للنقطه السادسه يكون سهل. على خاطر في البلانينغ اللي هنا نخرجوا من التيوري باش نشد ستيلو ورقه عندي بلان، فما بلان
استراتيجيك وفما بلان تكتيك. البلان استراتيجيك اللي هنا تتخيل روحك في بلكونه، هي ديجا اسمها بالكون فيو. بالكون فيو في بلكون فوق، قاعد تشوف في الشارع في الكياس، انت تشوف الناس وهما ما همش يشوفوا فيك. الوغ هنا باش تشوف تكون نظرتك للاشياء نظره شموليه ماكرو. الوغ باش نشوف الوغ انا وجهتي وين ماشي، شنيا اللي عندي كدي ريسورس، شنيا اللي عندي كشهايد ككاليفيكاسيون، شنيا اللي عندي في الغيزو متاعي كبيرسون ريسورس، شنو وضعيتي اليوم بارابور للبروجي متاعي، كانوا جديد كانوا مازال فكره، كان مازال غير خذيت التمويل، ولا هنا تخلي العقليه متاعك ليتا ديسبري متاعك امان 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 امان، نركز عليها برشا الحكايه هذيا، مش ضحيه. تخيل كانك اليوم اللي باش تحدوا باش تسعاله وباش تحاول توفر لازم الكل عملية النجاح متاعه. نخرجوا من صورة الفيكتيم ونخرجوا من صورة الفابلاس هذيك اللي عايشينها، ونقول لا انا السيناريو اللي اخترته ما هو يلزمه 1 2 3. هاني في البلان استراتيجيك متاعي قاعد نتخيل من البالكون فيو كيفاش باش تكون العملية. ثم بعد البلان استراتيجيك باش نحكيو على البلان تكتيك. شنو هو البلان تكتيك او الخطط التكتيكيه؟ البلان تكتيك هو عباره على دي سيناريو. بعد ما نضبط الاستراتيجيه نتاعي كيك سوا استراتيجيه مع الكليونات نتاعي كاستراتيجيه حرفاء، كيك سوا الاستراتيجيه الجايه نتاعي في الفورمول كيفاش باش نولي نتعامل مع لي فورنيسور ومع المزودين نتاعي، كيك سوا استراتيجي بيني انا كأم في دوري كأم ودوري كصاحبة مؤسسة ولا صاحبة مشروع ولا سالاريي. الكل استراتيجيات، راهو بعيد عليك الكلام اللي الناس اللي كلها استراتيجيه. تخيل السيناريو في مخك، شوفه بطريقه مكخو كانك طلعت فوق كرسي وقاعد تتفرج في اللي تحتك الكل والا في بلكونه وقاعد تشوف. من بعد في التكتيك باش تولي تعمل به اون فوا كملت انا في الاستراتيجي هذي، او فما سيناريو بيسيميست او فما سيناريو اوبتيميست، وكان ما مشيتش الحكايه هذيا باش نضبط ان اوتر سيناريو اللي باش نعرف روحي شنو ما لي زاكسيون نيسيسير، لي ريسورس نيسيسير، لي كومبيتونس نيسيسير، لي بيرسون ريسورس نيسيسير اللي نجم معاهم نواصل ونكمل. بعد البارتي نتاع البلانينغ والبلان نتاعنا باش نمشيو للبارتي الاخرى اللي هي البارتي نتاع الفورماسيون. ولهنا امان كي نحكي فورماسيون راني نحكي وما شاء الله في الكونفينمون فما برشا دورات والا فما برشا دي سورس دانفورماسيون اللي تنجم تتعلم بيهم حاجه كان كملت بها الماتريس، خاطر لنا نحكيو كاني ماتريس هي في الاخر، كان كمل بها البوزل ولا الموزايك تنجم تكون قادر. وهنا نحكيو على الكاباسيتي انك تعمل برشا حاجات اخرين. هذاك علاش واحنا نحكيو هنا على البارتي فورماسيون، كون روحك، شوف روحك شنو اللي ناقصك، وبارابور للي ناقصك شوف منين تنجم تكمل اللي ناقصك باش تنجم تكون كومبيتون وتكمل البارتي الماتريس نتاع الكومبيتونس الذاتيه والتقنيه والعلاقه وعلى العلاقات نتاعك كشبكه علاقات. ثم النقطة الثامنة نحكيو على الريسورس بعد الفورماسيون. فما برشا ناس ما يعرفوش لي ريسورس اللي عندهم، وهنا كي نحكي امان ريسورس راهو سي با كو ريسورس ماتريال، ريسورس تلفت على جنابك. عندي صاحبتي فلانة عندها الماكينة الفلانية، نجم نلقى معاها تسوية باش نجم نسوي الوضعية ونكمل. فلان في العائلة نتاعي عنده إمكانية باش ينجم يوفر لي هكا. الوغ هذوما الكل بالنسبة لي كنتي يتسميو بيرسون ريسورس، ويتسميو انك انت حليت الفريجيدير. للناس اللي حاضروا معايا الفورماسيون نتاعنا نتاع الكونسيونس وكل، انك تحل وتشوف شنية لي زاتو اللي عندك ككفاءات كتجارب كمهارات كعلاقات وغيره. ثم النقطة التاسعة اللي هنا نحكيو على البلان داكسيون، غير البلان استراتيجيك والبلان تكتيك اللي هنا باش نحكيو على البي ا او كاري. وانت تعمل في البلان داكسيون بيرسونيل والبلان داكسيون
بروفيسيونيل. عمرك ما تضبط مخطط بلان داكسيون من غير ما تراعي فيه بقيه الادوار اللي عايشها في حياتك. هذاك علاش ساعات يقول راني بديت البلان داكسيون وما كملتش. علاش؟ على خاطر ما حطش البي ا او كاري نتاعو. عندك البلان داكسيون بروفيسيونيل اللي يتاثر شئنا ام ابينا بالبلان داكسيون بيرسونيل. ثم نفاو في اخر نقطه اللي هي النقطه العاشره، وهي الباساج الاكسيون اللي هي اللانسمون. ابدا. ما تقولش وما تبرمجش مخك وتقول تو غدوه نهز التليفون ونكلم الجماعه ذوك، تو غدوه نعاود نعمل باج بروفيسيونيل نتاع المشروع نتاعي، تو غدوه لا. دي كو لي زيموسيون طالعين وفما كاربورون قاعد يتحرق ويسانس ودي زيموسيون على خاطر مفعول الكتابه انك تشد ستيل وورقه، ما عندكمش فكره قديش ينجم يكون حاجه ياسر تعطيك جرينتا وبرشا استيم دو سوا وبرشا كونفيونس ان سوا. انا هنا نكون كملت وعدت روحي انهم لي كابسول الكل ما نفوتش فيهم الساعه باش من بعد كي تسمعوهم ما تكونش الحكايه تقلق. مرحبا بكم الناس الكل. ال10 نقاط اللي ريناهم هذوما باش نشوفوهم بالتفصيل في لي فورماسيون الجايين. عادي لاباس برشا جرينتا برشا محبه بالحق. نحكي لكم الكلام هذايا، عايشت معاكم لي بيبي ملي كانوا صغار لي بروجي نتاعكم. اليوم يلزم تتعداو للاكسيون، ما عادش فيها وين، ما عاد بها وين. هذاك علاش نعول عليكم لي سيونس الجايين بارتاجيو الماكسيموم لي كابسول نتاعنا. لي فاسيليتاتور تي او تي تمكين اكزيكتيف ترينرز عندكم الحق باش تكونوا زاده موجودين معنا على المباشر على الصفحه. سي المومون او جامي. تفائلوا ومعنا حتى حل، خاصة نحن أصحاب المشاريع المنجزة، إلا أن باش نكملوا. وأحلى حاجة نختم بها أنك أنت غدوة اسأل روحك سؤال بسيط يبان بسيط في صياغته لكن عنده أثر كبير في حياة كل واحد فينا. وقت ما تقول انا كي تلفت على الجناب نلقى نفس العباد اللي تعاني معايا نفس المعاناة سلكوها وعمل يحركوا، انا شنو عملت؟ وحاجة ثانية، راو فما ثقافة السعي وفما ثقافة النجاح وفما ثقافة الفلاح. اسعى ابدأ اسعى. وانت عمال تسعى ربي سبحانه باش يحط في ثنيتك عباد، اشخاص، مواقف، وضعيات، موارد اللي كان قعدت في بلاستيك مستحيل كنت تنجم تشوفها. وانت في مشوار السعي عدل، صحح، بدل، غير وتلفت على الجناب وخليك خاصة امان كونسنتري وكونكتي. خليك كونكتي. شنو معناها كونكتي؟ خليك وانت ماشي ما مش كونكتي في تليفونك. فما جديد نجم نعمل؟ اسأل، احضر، واسعى، وان شاء الله فما كان الخير. موعدنا ان شاء الله تري بروشينمون. وانا على ذمتكم حتى كان باش نوليو نعملوا حتى كل سيونس كل يوم، انا على ذمتكم انا والفريق نتاع لي فاسيليتاتور تمكين الكل. بسلامه وان شاء الله ربي معاكم. وعاودوا اسمعوها الكبسول هذيا للناس اللي ما حضروش معانا من الاول. بسلامه.